السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عيد مبارك سعيد. حلوة العيد ان شاء الله بثلاث مكونات فقط بدون فرن. عندنا نص كيلو تاع كاوكاو، عندنا 200 غرام تاع البسكويت الشكلاط ابيض، نصف كنحمر مزيان في الفرن، بعد كنطحنوا النصف مهرمش مزيان، النص الاخر كنديرو على شكل عقده، ومن بعد كنطحنوا حتى البسكويت حتى هو وغادي نغربلوه، من الاحسن اننا يتغربل. بعد كندوبو الشكلاط، كنضيفو واحد الكمية تاع الكاكاو المر، كنضيفو نصف الكمية تاع الكاوكاو، ومن بعد كنضيفو البسكويت، كنخلطو مزيان، كنضيفو بالتدريج. ولا شفنا اللون ما جاش اللي بغينا كنضيف واحد الكمية الكاكاو، من بعد كنضيفو هكا بالتدريج بين الكاكاو والبسكويت. كنحاولوا ما امكن نخليوه على bain-marie، كنديرو في ال moule تاع السيليكون اللي بغينا، كنديروه المجمد، من بعد كنخرجوه كنستفوه في واحد اللاطه، كندوب واحد شوية الشكلاط ابيض كنديرو فوق منه، نحاولوا ما امكن دغيا دغيا نديرو التزيين لان كيجمد الشكلاط دغيا دغيا صافي، وكنديروها هكا في les caissettes. حلوة سهلة واقتصادية، وشكرا على المشاهدة.